في مشكلة، يلا جيب. يلا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه ضربة صبرنا طويل علشان تصير لنا الضربة ذي. طول عمرنا نصيد شوي طول الصيف. الله فتحها علينا الحمد لله اليوم. هذا الطراد. بس اهم شيء اذكروا الله، صلوا على النبي. شكور على التمر. يا شكور اخوي من عمان. جودة. اللهم صل على محمد. ما شاء الله تبارك الله. شكرا على الورد. شكرا جزاكم الله خير. يطيح لقمان شوي. طيحها برا شوف. حياكم الله. بس اذكروا الله يا الربع، اذكروا الله. هذا ترى رزق الفقير، هذا رزق الفقير. يا مرحبا، حياكم الله يا الربع، حياكم الله. ما شاء الله طرادنا الله يبارك. قول شيل شيل قبل ان نطبع. لين الحين يضرب ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله لا قوة الا بالله. لين الحين يضرب في الغزلك واحنا طبعنا. ما في مشكلة. روح واجد سمك. وين ركب انت؟ مكان فيه؟ لما تروح وحده يقول بل، اقول له بعد سمك وايد خلاص. نورتونا اخوي، سامحونا والله ما اقدر اقرا الكتابة سريعة. جزاكم الله خير اللي تدعون لنا، جزاكم الله خير. عيفة الله يبارك، عيفة. الطراد دم على صدره والله. دم الطراد على صدره. ما شاء الله ما شاء الله. ما في مشكل شيل. طراد واجد شيل سمك. ها اللهم صل على محمد. خليه هناك لقمان، خليه فوق خلاص، ما في مكان. كله ركب فوق يصير حار. بس خلي بطل خلاص راح. وين راح؟ رمل بعد يجيني ما في فايدة. رمل شوف. ايه روح شيل خلاص. برتونا حياكم الله. واحد مكان خلاص، ما في مكان. الطراد بيطبعونا على هالحركة ذي. يمكن أكثر من طن ما شاء الله تبارك. اللهم صل على محمد. كلها عيفة هي. خلي يروح. أيوة خلي يروح. سامحونا يا الربع، كتابة سريعة. خير، أهم شيء دعاويكم. ادعوا لنا. واجد بطل بعد.
دعواتكم بس. خير الله يبارك خير. هذا عيفة نسميه عيفة. يطيح لك من برا. حاسب على السمك شوي. اي كل نوع واحد. في وياه بسار. روح روح روح. ابي شغل هذا بعدين هايش بطال. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. خلاص الله يبارك. اللهم صل على محمد. طرد تعبى. اللهم صل على محمد. اذكروا الله. صلوا على النبي. الحمد لله. جزاكم الله خير على الورد. روح روح. ايوه روح. لا طبعنا يا الربع طبعنا. طبعنا تبارك الله. في قطر احنا في قطر. هاي في قطر. يلا بس يخلص الغازل الحين. الحين نتمنى يخلص. خايفين بنطبع يا اخوي. في قطر والله. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. طبعوه طبعوه. ما شاء الله لا قوة الا بالله. الله يعافيك. عيفة عيفة. روح روح. يبي شوي ودي بيت ها عشان شو اسمه ما في مكان. 2 مرة يبي. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. الله يزيد يبارك. طراد نازل على فكرة. طرادنا نازل وايد في سمك. ما شاء الله. اللهم صل على محمد. ما شاء الله ما شاء الله. الحين باقي شوي بس نوصل نخلص. نورتونا حياكم الله. الطراد على الآخر مول. ايوه
ايوه شيل شيل شيل. وين الغزل؟ يلا شيله شيله خلاص. يلا زين الحمد لله. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. كل هذا من فضل الله علينا. اللهم لك الحمد والشكر. شوف الطراد شلون يمشي. نازل الطراد نازل. ايه الحمد لله. صيد الليل هذه. جزاكم الله خير. ما قصرتوا يا شباب. دعويكم الطيبة بس لنا. على شنو عاد غرامة وسجن؟ على شنو؟ هاي ما بجنعت هذه. والله القسط وايد طالبينه يا اخوي، وايد طالبين القسط، بس انا انت عارف القسط ينزل اللايف ايوه ركب ورا في ورا قدام متروس. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عندي انا هني انا سوق الطراد تحت ريولي سمك كله عيفه. زين عند ريولي السمك. الله يزيد ويبارك يا رب. الله يزيد ويبارك. اهم شيء الحين على ما قالوا الثلج. الحين اهم شيء الثلج. هاي بالدوحة. جزاكم الله خير. عندي ثلج بس ما يكفي. الثلج اللي عندي ما يكفي. نختبر الطراد نشوف ايش كثر يشيل يعني. وين ابيع الحين؟ ما في سوق. البيع الفجر الساعة 2 3 كذي. يلا يلا. والله المشكلة صراحة لازم نسوي لنا حل الحين. الماي البحر حار. البحر ما يشجع عشان تنقع فيه سمك. حار. ها؟ ايه هذا ما في قوة هذا. ايه جزاكم الله خير. الله يرزقنا وياكم يا رب. الله يرزقنا وياكم. ليش ابعدها؟ ما بزين كذي؟ جزاكم الله خير. جزاكم الله خير على هالدعوات الطيبة. ما قصرتوا. عيفة. نعم عيفة. السنة ما ياتنا، يات متأخرة شوي. كانت تجينا في شهر 8 في البداية زاد الحر. الحين ما يات الا يوم خلص 8. لكن الحمد لله خير وبركة.
حياكم الله. هنا والله السمك هذه ما بالصيد اهم شيء، اهم شيء التثليج يا اخوي، هذا اهم شيء التثليج، ولا الصيد الحمد لله الخير وايد، لكن كيف الثلج الحين؟ ما عندي ثلاجات على فكرة على قد السمك هذه. الحين انا شريت ثلاجة عودة وباخذ ثلاجة من عند واحد من الربع، يا الله يكفينا بعد، يا الله ما شاء الله تبارك الله. وعلى فكرة السيارة ما تقدر تودي السوق في يوم واحد، صعب ما شاء الله، لازم على فترتين يومين. لا يا الربع جاتني مكالمة يا الربع. الحين بجنن الشرطة، الحين بروح اسجل عندهم وبيشوفون السمك، بيجننهم الصيد الحين. اصبر قطة هني، ها جيب هني طراد واجد تحت، قطة هني. لا يسوي راش والله الطراد، يسوي راش. صدره ما يرتفع صدره لانه ثقيل. شكرا على التيك توك، شكرا. الله يقويكم، جزاكم الله خير، حياكم الله. السمك كله تحت ريولي هني صار، ما شاء الله تبارك الله.
الله وصلوا على النبي. الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الحمد لله. كل هذا من فضل الله علينا سبحانه وتعالى. اللي يصبر ينول. صبرنا على ايام اللي ما فيها صيد، الحمد لله. خسرنا بترول وايد، لكن الله عوضنا الحمد لله على الخسارة. حياكم الله، نورتونا يا شباب، جزاكم الله خير. عيفة عيفة حتى في قطر عيفة. طراد ما شاء الله ما يمشي، ثقيل. عيفة هذه عيفة. اسمع عيفة اخوي، عيفة. الحمد لله خير. اهم شيء نلقى لنا ثلاجات الحين. حياكم الله من الأردن والعراق والبحرين والكويت وعمان والإمارات، حياكم الله. الحمد لله، جزاكم الله خير. ما يشيل البيكم، ما يشيل، صعب يشيل هذا السمك كله. ومن مصر الله يزيد يبارك، الله يزيد يبارك. عسى الله السمك هذه بس يصبر علينا شوي على حرارة الجو. الله يسلمكم. في قطر ايه، الله يرزقنا وياكم. نورتونا، حياكم الله. السمك ترى على فكرة أغلبيته وديناه ورا.
برا كله سمك ها. ما شاء الله تبارك الله. ايه انا قلت لك خفف الصدر. ايه صار قدام. اسمها عيبه عيبه. لون اول لون. والله ما ادري اخوي عن العيبه بكم، بس حتى ان شاء الله يكون ما يروح تعبنا بلاش. عيبه ايه الدوبه قدامي بيننهم الحين بيشوفون السمك. جزاكم الله خير. هذا ما في مكان، هذا ما في فايدة. بس صار قلت لهم قطوا ما في عندنا مكان. في قطر اخوي. مشكورين، شكرا. الورد. شكرا يا الماجيك. حاضرين. تبغي تعال خذ واحدة ثنتين. حياك. جزاكم الله خير. طبعوه ما شاء الله، طبعوه اليوم. السمك واصل الله يبارك لين ورا عندي. بس خلاص هني خلاص ما يقطع هني خلاص. خلي ميزانية ما يقطع واحد مكان مني ومني سيده خلي طراد. نورتينا يا مهدى، نورتينا. السلام عليكم. عودة ها حاضر. ايه رفيجنا قاعد يطالع السمك. العسكري يطالع السمك ين اول مرة يشوف كذي. الله ان شاء الله يدوم علينا الرزق هذه يا رب. خسرنا وايد على فكرة في البحر، وايد خسرنا. كنا نصيد سمك ما يجيب البترول اللي نشتريه، لكن الحمد لله. اللهم لك الحمد. جزاكم الله خير. شكرا، جزاك الله خير يا مهدى.
هذا في قطر، في خطر اخوي. شكرا يا البالول، شكرا. وينك ما بينت يا البالول؟ ما فتحت اللايف، شفت الخير. يلا برد نفسك. ما بينه. انت تعرف، غيرك ما يعرف. انت صدقني غيرك ما يعرف. الليتات شيء بسيط. هاي قصة. يعرف ها؟ والله يا اخي الله ايه ايه. شوف سبحان الله عيسى في البروانه صدت عيفاه. يوم صدت العيفاه دقت بمخي، قلت يلا الحين. شوف حسيت ها؟ ايه يلا برد نفسك باكر. عاد انا لا انا تحت من عند المسكر مني شوي. الاحداث هي القديمه اللي تذكرها. وين الساعه 7 كذي؟ ايه الساعه 7 يوم ظلم الوقت. يعني شوي قبل، مو وايد، شوي بس لان اخذنا الوقت لان بطلنا اللايف شغال ما شاء الله وضارب التوب ما شاء الله 1700 ساعه. ايه الله كريم. ايه صح. الله يستر عيالنا. انا من الوناسه نسيت نفسي، عرفت؟ ايه هاي الشباب ترى الشباب في اللايف عيسى. ايه المهم انا الحين في اللايف عشان ما خلصت اتكلم. اوكي اذكر الله يا الربع، اذكر الله. لا مساكين رزقهم هذا رزقهم والله. يستاهلون خير، جزاكم الله خير. ردوا وحطوا في صدر الطراد، نزلوا صدره. نورتونا، حياكم الله. مشكور يا ابو هشام، جزاك الله خير. اهم شيء الربع اذكروا الله بس عشان الله يبارك لنا. اذكروا الله، صلوا.
الإنسان اللي كان عنده رزق هالشكل ينسى نفسه حتى لو تعبان. سبحان الله، الرزق ينسيك التعب. الرزق. جزاكم الله خير. حياكم الله، نورتونا. منو؟ لا، وين يجي الحين؟ المشكلة يمكن ما يقدر كلش ودي. ها؟ لا، وين؟ يمكن واحد مرة بكرة. ها؟ الحين يبي 2 مرة سيارة، شيل ملانة سيارة 2 مرة. خلي داخل ثلاجة. ايه لا، فريزر خربان يجي. اول تركب فريزر كله خربان. يبي ثلاجة وركب ايس. انا اشتري واحد جديد وروح شيل مال هذا بتشا شيخ. ايه شوفون يا الربع. هذا صيدنا واصل من ورا ما شاء الله. ورا الله يبارك، وقدام كله صيد تبارك الله ما شاء الله. جزاكم الله خير اخوي، مشكور يا المرهق. الحمد لله والشكر لله. هيفه والله الهيفه ما ادري هالايام على كم، والله ما ادري صراحه. ها؟ ما له، في تيم بعدين. مشكور اخوي ابو هاشم، مشكور يا ابو هاشم. شكرا على علامة التيك توك. اي بس اكثر من 4 ما يشيل الباسكت. نعم من قطر اخوي. اهم شيء الثلاجات الحين، ان شاء الله نلقى ثلاجات. الله يوفقنا وياك. شكرا على علامة قصدي على الورد. اهم شيء والله الثلج، خايفين على السمك احنا، ما نبي تعبنا يروح خساره. الجو حار، لو الجو بارد ما في مشكله. اي والله الصيد حلو الحمد لله. لا شو يوديني هناك، شو يوديني المينا.
انا بثلج هني ان شاء الله، بخلي يودونا. قصدك الثلج؟ احنا بنجيب ثلج، عندنا ثلج البيت، بس لان الطراد ما في ثلج، البيت فيه ثلج. انا اشتري بال 12، اشتري 12 خيشه واخزنهم في البيت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم لك الحمد، جزاكم الله خير. كل الدريول ان شاء الله بس يجينا ما يتاخر. جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. والله ما عندي ثلج يكفي صراحة، إن شاء الله الدريول ما يتأخر. أنا عندي ثلاجة عودة واحدة فيها ثلج بس، ما يكفي صراحة. الله يعافيك ويسلمك أخوي. والله هاي الشغلة عاد عند اللي ياخذون السمك. مشكور اخوي ابو هاشم، مشكور. الله يرزقنا وياك ان شاء الله يا ابو هاشم، ويخلي لك عيالك. موقفي هني في فندق الرتز في المارين هني. جزاك الله خير يا عيسى. ان شاء الله نلقى ثلاجة هني عند واحد من الربع ان شاء الله. ثلاجاتنا ما تكفي. نبالة شقحناها. طراد دام على بوزه ما شاء الله. الله يسلمكم، جزاكم الله خير. اي والله هاشلق. اي نعم سمك عيفه هذا. عيفه هني بعد ما في هواء، براد حر هني. صخ الدنيا. هاي عبد الله ما ادري موجود ولا لا. عبد الله يقول لك الثلاجة كبير، داخل كبير طراد.
ونشوف لنا ثلاجة عند واحد من الربع هني. طراد ما حد عبد الله ولا موجود؟ بلا موجود. ان شاء الله نلقى ثلاجة هني ان شاء الله. في ثلاجة يقول كبير، وين فيه ولا ما فيه؟ هناك يقول كبير طراد. وين كبير طراد؟ هذاك ولا هذا؟ شوف يقول داخل كبير طراد يقول. الحمد لله هاي كلها من دعواتكم يا الربع، جزاكم الله خير. هذا ما شاء الله واحد من الشباب اتصل فيني يقول لي بايب لك ثلج. الحين اتصل فيني. ها كلش ما فيه؟ وين عبد الله يقول في ذي؟ هو يقول كبير طراد فيه. ما في نفر هني. والله مشكلة يا شباب، صعبة الشغلة. بحر بعد حار هاي. بحر يا ريته بارد كان زين. مشكورين جزاكم الله خير، مشكورين. شكرا يا نوره. نفر ما فيه؟ وين راح كل نفر؟ والله ورطة تصدقون. احنا معتمدين على الله ثم على الريال هذه، قلنا عنده ثلاجة عودة. الله يوفقنا وياكم، جزاكم الله خير. ها ورا ما في ورا؟ هاي مشكلة، هاي ما يقدر يشيل هذا كله. مو ما في حد هني، والله مشكلة. في قطر اخوي، في قطر، احنا في قطر هني. هذا فندق الرتز، احنا في المارين مال الفندق. ما يبي بسار لقمان، ما في مكان الحين. لا الطراد ما العربانة مش فاضية، فيها طراد ثاني، بس انا ان شاء الله بنوديه في ثلاجات اللي الله يقدرنا عليه، وفي شيء بنحطه في خياش وبنحط عليه ثلج، وعلى الله ان شاء الله. بعيد في الريان. وين متى بتوصل اخوي؟ حياك الله اخوي من ابو ظبي، نورتنا. في واحد من الشباب ما شاء الله اتصل فيني قال بايب لك ثلج الحين. سمعت على طول الطراد على فكرة، مو بس قدام، ها ورا عندي هني بعد ما شاء الله تبارك الله. نبيعها في الشبرة، وهذه الشبرة شو اسمه ذي ام صلال. انا في قطر اخوي.
اي نعم فرضة الرتج صحيح. والله دريول ما كلمني يعني ما وصل للحين. الله يعيننا يا اخوي، صعبه صعبه. واحد من الربع قال لي بعد يبي له 20 دقيقة عشان يجيب لي ثلج. الله يعين والله. كل سمك جد ودي الحين هناك خلاص. حطه هني ما في مشكلة هني حطه. هنا ثلاجة ركب فوق هذا هناك. عايز تركب بعدين تنزل فوق عاد ما في تحت. خليه يروح هناك انا صبر. هذا اول مشكلتنا ما لقينا ثلاجة، شفت شلون؟ هذا اول مشكلة. حطه هني بعد ما في مشكلة. قدام كل سمك مشكلة طراد وايد تحت. يلا ركب هاي يسوي سمك شوي يلا. خلي يثلجونه. هذا اللي قطه بحر البسار ما يسوى. طراد فيه ثلاجتين بس ما يشيلون شيء. الله يعيننا وياك اخوي. مشكور اخوي من الجزائر. هذا السمك اسمه حيفا، نسميه حيفا في قطر. طراد 27. الحين واحد قال بيجيب لنا ثلج ان شاء الله. الحمد لله اللهم لك الحمد. اربطها فين. ايوه ثلج كبير صغير خلي بعدين، كله كبير ثلج عشان صغير ثلاجة. حياكم الله. اي الله المستعان والله. الله المستعان. لين يوصل الريال ولين يوصل الدريول ولين شغله مو بهينه. ماكينه واحده هوندا 250. هي دي
هذا هني ما شاء الله، هني الله يبارك سمك، وهني سمك. شوفوا هذا كله سمك، الثلاجة واحدة مليانة والثانية بعد إن شاء الله بنعبيها. نفر يقول يجيب ثلاجة لقمان، هذا رفيق. ايه الحمد لله خير وبركة، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد والشكر يا رب، الحمد لله. احنا طبعا الحين عشان في اتصالات واسكر اللايف يا الربع، سامحوني، في اتصالات الحين عشان يجيبون لنا الاغراض والثلج، والحمد لله خير وجزاكم الله خير، ما قصرتوا، الله يرحم والديكم على دعاويكم الطيبة. لا لا مشكورين، حياكم الله يا الربع.